جاء إلى هنا للالتحاق بالدورة التدريبية، وهو يحمل في قلبه أمنيات كيف يتبرع وكيف يتمهر في اللغة العربية. وأهم شيء البراعة والمهارة في اللغة، أي لغة كانت، اللغة العربية أو الأردية. هذا يتوقف على مقدار فهمك. حسبما أنت تفهم اللغة تتطور في اللغة. والفهم، ولو استطعت أن تقول ومقدار مستواك العلمي في الفهم يظهر حينما أنت تترجم اللغة. فالآن في هذه المحاضرة بإذن الله تعالى ومشيئته نحن نتعلم طريقة الترجمة. كيف نترجم اللغة، أي لغة كانت، من العربية أو من الأردية أو من لغة أخرى. أخي في الله، لكل لغة مزايا تمتاز بها عن الغير، ولكل لغة قواعد وضوابط تسير عليها. والخطأ البين، نحن حينما نذهب نترجم اللغة فنلبس المترجم إليها والمترجم منها. مثلا ها هنا نتعلم اللغة العربية ونحن نتكلم بالأردية، فحينما نحن نريد أن نترجم اللغة العربية إلى اللغة الوطنية أي الأردية، فهم حينما يترجمون الأردية إلى الأردية ففي ذلك الوقت يلبسون قواعد اللغة الأردية في قواعد اللغة العربية. هذا هو الخطأ الأول. والآن أنا أكتب لكم على السبورة عرب صور تتغير في الأردية والعربية فيما بينهما. مثلا العربية لها محاسن، هو في وقت تحتاج إلى صلة وفي وقت لا تحتاج، وفي كل وقت اللغة العربية تحتاج إلى صلة، ليس بضروري أن تحتاج الأردية في ذلك الوقت إلى صلة. وحينما نحن نرى صلة في العربية فنحن نتفكر كيف نترجم إلى الأردية بدون صلة. ولو رأينا صلة في الأردية وحينما نترجمها إلى العربية فنحن نتفكر كيف نكتب العربية بدون صلة. فها هنا 4 صور. كم صور؟ 4 صور. نكتب لكم إن شاء الله على السبورة وأنتم ترون. مثلا رأيت بالعين، ماذا تقولون؟ मैंने आँख से هذه هي الصلة بالعين. رأيت بالعين. والثاني أكلت بالملعقة. मैंने चम्मच से खाया.
فهناك في العربية صلة وفي الأردية صلة. والثاني العربية لا تحتاج إلى صلة. وكذلك الأردية. مثلا شربت الماء. ماذا تقولون؟ मैंने पानी पिया. استخدمتم صلة؟ لا في العربية؟ لا في الأردية؟ لا فهناك ما استخدمت صلة لا في العربية ولا في الأردية. شربت الماء، أكلت الخبز أو الرز أو البرياني. أكلت. أكلت الخبز. ثالث سهرت البارحة. سهرت البارحة. كثير من المثال أنتم تجدونه. मैं गुज़िश्ता रात जागा, बेदार रहा. الثالث العربية تحتاج إلى صلة. والأردية لا تحتاج. مثلا ذهبت إلى السوق. ذهبت إلى السوق أو إلى المسجد. ذهبت إلى السوق أو إلى المسجد أو إلى أي مكان. فها هنا إذا يستخدم إلى فماذا تقول؟ मैं बाजार गया या मस्जिद गया या घर गया إلى أي مكان. وبعضهم يقولون ذهبت إلى المسجد. मैं मस्जिद की तरफ गया. فحينما أنت ذهبت نحو المسجد فمتى تذهب المسجد مثلا؟ إلى المسجد. هذه صلة. وفي الأردية لا نحتاج إلى صلة ونقول مسجد गया बाजार गया. ولو أنت تريد أن تقول बाजार की तरफ गया فتقول ذهبت نحو السوق. يعني ما ذهبت إلى السوق ولكن نحو السوق جانب السوق. فكذا هذا ذهبت إلى السوق. غادرت إلى البيت. मैं घर लौटा. غادرت إلى البيت. मैं घर लौटा. وفي الرابع العربية لا تحتاج إلى صلة والأردية تحتاج إلى صلة. مثلا نعم العربية لا تحتاج.
مثلا ركبت الدراجة. ركبت الدراجة، ماذا تقول؟ سايكل بل سوارها. والعربية لا تحتاج إلى صلة، ما استخدم الصلة، ولكن في الأردية صلة. وكم من موضع تجدون صلة في العربية ولا تجدون في الأردية، وكم من موضع تجدون في الأردية ولا تجدون في العربية. وللترجمة من لغة إلى لغة أخرى أهم شيء أن تعرف هذا الشيء. من هنا يبدأ الخطأ، فإذا هو لا يستطيع الترجمة بحسن فيتكاسل ويتركه. والشيء الثاني في الترجمة، أولا نعرف حلول الجمل. حلول الجمل يعني الجملة عند النحويين على كم أقسام؟ قسمين، جملة اسمية وجملة فعلية. نحن نأخذ اليوم الجملة الاسمية، وهذه جملة تختلف صورها. نعم، تختلف صورها. مثلا ربما يكون المبتدأ والخبر مفردا. مفرد هذا سهل جدا. مفردا مثلا زيد عالم، بكر ذاهب، ولد نائم. ولد نائم. هذا بكر، ماذا يفعل؟ هذا عالم، خلاص ما شاء الله بكر عالم. وهذا ولد، الولد نائم. الطفل خلي هذا يلعب، لاعب. فأنتم رأيتم ثلاثة أمثلة. نعم، ها هنا ألف ولام، ها هنا ألف ولام، وها هنا بدون الألف واللام. فلماذا؟ ما هو سبب الفرق؟ نعم، لو أنت تعلم طلاب الصفوف البدائية المبتدأ يكون معرفا دائما. نعم، هكذا تقولون. فهم ينظرون إلى بكر، ما لبكر لم يدخل عليه الألف واللام، فهم يكتبون الزيد. حقا والله أنا رأيته. الزيد، البكر، العرفان. سألت التلاميذ لماذا أنتم أدخلتم ألف واللام على الأعلام؟ فيقولون يا أستاذ المبتدأ لا يكون إلا معرف، لا يكون إلا معرف. فماذا أنتم تقولون؟ نعم، ماذا تقولون؟ الأعلام معرف، معرفة. نعم، هذا علم فلا يدخل عليه الألف واللام. ثانيا، إذا فهمنا هذا فكيف نعرف ما هو مبتدأ وما هو الخبر؟ نحن نضع العلامة. مبتدأ وخبر. وقاعدة الترجمة
في الجملة الاسمية أولا نترجم المبتدأ وثانيا الخبر. مثلا نقول زيد عالم، فماذا نقول؟ بكر علم. الولد نائم، لड़का सो रहा है. الطفل لاعب، बच्चा खेल रहा है. لكن لا يكون المبتدا والخبر دائما مفردا، قد يكون مركبا. مثلا للتركيب صورتان على الأقل. في حين يكون التركيب في صورة إضافة، وفي حين آخر في صورة توصيف. مثلا كيف نقول؟ كتاب الولد. ما هذه السورة؟ سورة الإضافة. صار مفردا. ماذا؟ جديد. كيف نترجم؟ يعني من الوراء. هذا مبتدا وهذا خبر، ونحن نسير في المبتدا معكوسا. كيف؟ من ها هنا. عرفتم؟ लड़के की किताब माशय जदीदुन, नई है. ثانيا किताब الولد. किताब قيم. من ها هنا مبتدا ومن ها هنا خبر. ما هو الفرق بين المبتدا والخبر؟ مبتدا إضافي وخبر صفة موصوف صفة. المبتدا في سورة الإضافة والخبر في سورة التوصيف. وفي كلا السورتين نحن نذهب معكوس. فكيف نقول كتاب قيم؟ أولا نترجم لفظ قيم، وثانيا كتاب. وكذلك في المبتدا أولا ولد وثانيا كتاب. فكيف نقول؟ लड़के की किताब कीमती किताब है. ثالثا किताब الولد. किताब الولد किताब العربية. من ها هنا مبتدا ومن ها هنا خبر. ما سورة المبتدا وما سورة الخبر؟ كلاهما إضافة. المبتدا أيضا في سورة الإضافة والخبر أيضا في سورة الإضافة. فكيف نترجم؟ يعني من الآخر. أولا الولد وثانيا الكتاب. هنا أولا العربية ثانيا الكتاب. लड़के की किताब अरबी ज़बान की किताब है. वरुबमा ततगय्यरु الصورة وكلما تتغير أنتم تترجمون على هذا الطراز. مثلا
قد تكون صفة للموصوف، ويقول الجملة كتاب اللغة العربية الفصحى. كتاب اللغة العربية، ولو شئت زد الفصحى. اللغة في التركيب موصوف، اللغة موصوف، العربية صفة، الفصحى صفة. فنحن نترجم في العربي من العربية إلى الأردية أولا صفة، وثانيا موصوف. الصفة تقع بعد الموصوف في العربية، وليس كذلك في الأردية. الصفة تقع أولا في الأردية ثم يأتي الموصوف. अच्छी मस्जिद, अच्छी मस्जिद, बड़ी मस्जिद, खूबसूरत मस्जिद, अच्छी, बड़ी, खूबसूरत, कुल्लुहा सिफात, कुल्लुहा सिफात جاءت قبل الموصوف، وليس كذلك في العربية. في العربية تقع بعد الموصوف دائما، أليس كذلك؟ قرأتم درستم في دروس النحو، فكذلك نحن نترجم حسب القواعد والضوابط، حسب القواعد والضوابط. فكم نقطة؟ فأنتم اليوم تتمرنون على الجملة الاسمية في كراساتكم، وتغيرون الصورة، تغيرون صورة المبتدأ وصورة الخبر من الإضافة إلى التوصيف، فتجعلون المبتدأ مبتدأ في صورة الإضافة والخبر في صورة التوصيف، ثم تحولون المبتدأ إلى صورة التوصيف والخبر إلى صورة الإضافة. وفي حين أنتم تجعلون المبتدأ والخبر كليهما في صورة الإضافة وفي صورة التوصيف، وأنتم تزودون الصفة الأولى الثانية الثالثة. نعم، عرفتم كيف تمررون اليوم؟ نعم، هكذا اليوم الدرس على الجملة الاسمية فقط. إن شاء الله بكرة صباح على الجملة الفعلية. أولا أنتم تفهمون الجملة الاسمية كي تتمكنوا من الترجمة صحيحا. فهل عندكم جملة من الجمل الاسمية؟ تستحضرون الجمل؟ نعم، في العربية وفي الأردية. لو عندك جملة في الأردية نكتب في الأردية نترجم إلى العربية، ولو في العربية نترجمها إلى الأردية. ماذا كتبتم؟ الكتاب اللامع. ما هذه السورة؟ سورة التوصيف. ما هذا؟ كتاب فرنسي. ما هذه السورة؟ المبتدأ في سورة التوصيف والخبر أيضا في سورة التوصيف. من ها هنا مبتدأ ومن ها هنا خبر، فكيف نترجم؟
أولا اللامع، ثانيا الكتاب، وها هنا أولا فرنسي، ثانيا किताब। चमकदार किताब फ्रांसीसी किताब है। गय्यर वशकल, नसीतुम कुल्लमा क़रअतुम व दरस्तुम, लिमाज़ा ला तस्तहज़िरून अल-जुमल अल-यमीन। ज़ैद का घर खूबसूरत घर है। नाम ज़ैद का घर खूबसूरत है। माशाअल्लाह। बैतु ज़ैद जमील, बैतुन जमील। सालिस طيب هذا خلي ثالث كبير لا، كتبنا مفرد، كتبنا في سورة التوصيف، الآن نكتب في سورة الإضافة. نعم. بيت أخيه بيت أخيه بيت زيد بيت أو بيت جميل أو بيت أخيه نعم بيت أخيه خشب، بيت खशबी। خشب، يصنع البيت بالخشب طيب. في مناطق كشمير وفي مناطق أخرى. بيت خشب. فرأيتم 3 صور في جملة واحدة. هكذا أنتم اليوم تكتبون وتتمرنون في كراساتكم. جميل ما في مشكل. بيت جميل أولا جميل، ثانيا بيت خشب، أولا خشب، ثانيا بيت. عرفتم؟ نعم. ترجمة الجمل الإسمية من العربية إلى الأردية ومن الأردية إلى العربية. فلو عرزت جملة اسمية عليكم، فهل أنتم تستطيعون الآن أن تترجموها بكل صراحة مع الفصاحة؟ نعم إن شاء الله. فهمتم؟ إن شاء الله. من يقوم منكم؟ نعم قم، فليبادر من يبادر. تعال أولا أنت. بقيت دقيقتان صح؟ ماذا أنت تكتب؟ امسح أولا. इरफान का भाई मदरसे का तालिब इल्म है। خطبوا إلى الأرض. صحيح. أصاب صديقكم؟ نعم. أين الخطأ؟ أخو هناك واو. نعم. كيف؟ لماذا بدون الواو؟ نعم. أخ من أي قسم يعد؟ من الأسماء ستة. الستة المكبرة. فبعض الناس يسألون كم هي الأسماء الستة المكبرة؟ قد يتفكرون في الامتحان كم هي؟ فيسألوا من جانب كم 6؟ شاهدي والله. فما هي قاعدة الأسماء الستة المكبرة؟ في حالة الرفع بالواو، وفي النصب
ألف، وفي الجر بالياء. أصاب؟ نعم أصاب. الحمد لله. جميل. أنت اليوم تدرس هذا الدرس، أسماء الستة المكبرة. نعم، لأنك نسيت الدرس. إذا تضاف ففي حالة الرفع بالواو، في حالة الرفع بالواو. أما قرأت أبوه، أبوه، أخوه، ذو مال، ذا مال، ذي مال. كيف تكتب ذو مال؟ فهناك كيف أنت لا تقول بدون الواو؟ نعم، أنتم تكتبون على كراستكم. الآن انتهى الوقت، أنتم تذهبون إلى الفصول للحصص الدراسية، وإن شاء الله سنحضر بكرة ونكتب الجمل الفعلية، وإن شاء الله نعلمكم ونخبركم طريقة ترجمة الجمل الفعلية إن شاء الله. الذين تم تسجيل أسمائهم قبل 3 أو 4 أيام من الخريجين عليهم أن يحضروا دار الضيافة كل يوم بعد صلاة التراويح بعد الأكلات ل20 دقيقة فقط، ل20 دقيقة فقط كل يوم. نعم إن شاء الله.